الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوة الكرام، إن أعظم نعمة أنعم الله بها على هذه الأمة هي نعمة القرآن الكريم، ذلك الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. القرآن كلام الله، نور القلب وشفاء الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قال الله تعالى: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أيها الأحبة، القرآن يرفع أقواما ويضع آخرين، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه ضل وشقى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فالقرآن ليس كتاب تلاوة فقط، بل هو كتاب هداية ومنهج حياة ودستور أمة، به تصلح العقائد وتبنى المجتمعات. أيها المسلمون، القرآن يشفع لصاحبه يوم القيامة ويكون نورا له في الدنيا والآخرة، فلنكثر من تلاوته ولنحرص على فهمه ولنطبق أحكامه في حياتنا. نسأل الله تعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وقائدنا إلى الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.